السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي نشارك معاكم هاد الوصفه اللي خطيره روعه، دقه بطله في علاج الكحبه. الكحبه اللي كتكون خايبه، يعني ديك اللي كتكون عامره الوليدات الصغار والكبار. هاد الوصفه راه كنعقل من جده الوالده كانوا كيديروها لينا ملي كنا صغار، وانا دابا نيت ملي كيمرضوا لي وليداتي حتى هي كنديرها ليهم دقه بطله. يعني كنشربها ليهم بحال اليوم معلقه في الصباح ومعلقه في الليل قبل ما ينعسوا، كيصبحوا ثاني يوم بخير، ما فيهم لا كحبه لا حتى شي حاجه. مهم كتنقص، حتى الا كانت ديك الكحبه العامره كتنقص وكيوليو بخير الحمد لله. فانا قلت غادي نشاركها معكم حتى نتوما علاش لا. اول حاجه البنات كنحتاجوا الثومه الحمراء اللي كتكون حمراء ماشي هذيك البيضه، وكنحتاجوا الزيت البلديه زيت العود. ودابا غادي نوريكم كيفاش غادي ندير. هنا البنات كيف كتشوفوا حكيت الثومه بالحكاكه الرقيقه. ملي كنحكوا الثومه كتطلق داك الماء ديالها اولا الزيت ديالها، ومن بعد غادي نضيف عليها واحد 4 ولا 5 المعالق ديال الزيت العود. ماشي ضروري البنات يعني حتى نرقدوه واحد مده طويله، لا. مرات كيكونوا وليداتنا مرض وما عندناش الوقت اننا زيت العود يكون مرقد، لانه تيقول لك واحد 15 يوم واحد 2 سيمانات عاد يمكن لكم تشربوا. فالطريقه هذه كافيه باش الزيت غياخذ المفعول ديال الثومه. حيت الثومه اصلا كتطلق داك الماء ديالها اولا الزيت. المهم البنات كتبداو تحركوا فيه بحال هكذا مزيان مزيان، تخلطوا فيه وكتخليه واحد 4 سوايع حتى ل5 سوايع على ما تطلق مزيان، وكتصفيوها. ونقدر نشارككم عاوتاني البنات هاد السيرو هذا، قلت غادي نشاركو معكم واخا سبقت ودرت عليه فيديو. يعني اللي ما كيبغيش مثلا الوصفات بحال هذا الشيء ممكن، لانه كاينين الوليدات الصغار ما كيبغيوش يشربوا هذا الشيء، يعني بحال هذا الزيت او الثومه هذا كيجيو من المذاق ديالهم في شكل. فممكن عاوتاني تزيدوا عليه العسل الحر. انا راه غادي نعطيه لولدي الصغير عنده تقريبا عام دابا، والثاني تبارك الله راه غادي يدير 3 سنين بحال هكذا. كنعطيه سميتو بعض المرات اللي ما بغاوش يشربوه ليا كندير لهم شويه ديال العسل الحر، كنخلطو كيرجع بحال الشكل ديال السيرو. انا يلا سبق هذه شهور باش مرضوا ليا وليداتي وكنت واخده ليهم هذا السيرو هذا، فهاد الشيء علاش ما يمكنش غادي نعاود نعطيهم ثاني السيرو، لا. يعني ما كنكثرش عليهم الادويه بزاف، كنبقى نخالط بحال هاد الشيء الدواء الطبيعي بحال هكا، وإلا بعد المرات بحال هكذا عاد كنعطيهم السيرو. هاد السيرو هذا قلت لكم زوين البنات بزاف بزاف، حتى هو مصنوع من المواد الطبيعيه، هذا العسل الحر والحامض. حتى هو صراحه دقه بطله. الثمن ديالو كيدير 5 عفوا كيدير 100 درهم، 100 درهم، ولكن صراحه حلال فيه، لانه تبارك الله واخا كتكون ديك الكحبه حتى هي الخيبه رواح اي حاجه كيحيدوا، يعني ما كتكملش واحد 5 ايام ان شاء الله كيولي الدري بخير، ما كتبقى لا كحبه لا حتى شي حاجه. المهم البنات انا ان شاء الله ملي غادي من هنا دوز واحد 4 سوايع غادي نصفيه ونرجع ضروري تغطيوها البنات ونرجع معكم ان شاء الله. صافي البنات هنا راه اش نقول لكم راه اكثر من 5 سوايع. المهم درتو بالنهار وخليتو حتى الليل نيت، باش دابا غادي نعطيه لهم ان شاء الله في الليل. غادي نصفيه، تصفيوه البنات هكا. مهم البنات هاد الوصفه هذه او هاد الزيت، المهم البنات هاد الوصفه هذه غتعطيوها بالنسبه للدراري الصغار اللي عندهم تقريبا من عام، معلقه صغيره في الصباح قبل من الفطور، وقبل ما ينعس عاوتاني تعطيوه معلقه صغيره. وبالنسبه للكبار راه معلقه كبيره في الصباح ومعلقه كبيره في الليل. عرفتي وخاصو فاش يعني بالليل الاكثريه بالليل فاش يشرب هذيك المعلقه صافي ينعس، ما يشرب حتى شي حاجه، لا ماء لا ماكله لا حتى شي حاجه من بعدها. عرفتي راه دقه بطلعتي ريحتها عاطيه
وكاينه الوصفه الاخرى البنات، ممكن تسلقوا الثومه حتى هي وتبغجوها مع الزيت العود حتى هي، وتزيدوا تخلطوا معاها العسل. المهم دائما الا بغاو يشربوا لكم الوليدات الصغار تخلطوا معاها العسل. انا صافي كرمتها. غادي نزيد عليها انا معلقه العسل الحر البنات، يعني ماشي عسل عادي. الا ما عندكمش ممكن تستغناو عليها، راه غير الزيت والثومه كافيه. غير انا باش كيصبح بحال السيرو، ملي كديروا فيه العسل الحر كيهرس هذيك الريحه وذاك المذاق ديال الثومه، وكيشربوه الوليدات الصغار كيولي بحال السيرو. المهم نخلطوا. المهم البنات هذه هي الوصفه، كتوجد دغيا ما كتاخذش الوقت، غير زيت العود والثومه، ولكن المفعول ديالها راه قوي بزاف في العلاج الكحه للرضوع، يعني الاطفال والكبار. كنتمنى نكون فدتكم واخا غير بشويه. ولا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا تعاليقكم زوينه والاشتراك والضغط على الجرس باش توصلوا باي جديد كنحطوه. خليتكم في امان الله. باي باي.